السلام عليكم، معكم الام المغربية كترحب بكم. نزولا عن طلب العديد من المشاهدين اللي كيتشكاو من الكحه والسعال في هذا البرد هذا، رغم استعمال الدواء فال sirop، انواع ديال ال sirop. يعني واحد السيدة كتبت لي كاع انواع ديال ال sirop استعملتها، ما لقاتش معها حتى شي نتيجه. اذا كاين واحد الطريقة اللي تقليدية ومن القديم كيستعملوها وفعاله فعاله، يعني بالتجربة عن تجربه. اذا الاساس ديالها وهي القرنفل. اذا انا غنعطيكم الوصفة للكبار والوصفه للصغار. انا غنبدا بالوصفه ديال الكبار. الوصفة ديال الكبار يعني سهله. غناخذ ملعقة كبيرة ديال القرنفل وغادي نوضعها في نصف لتر من الماء ساخن، يعني نصف لتر ساخن غنوضعو في ديك ملعقة كبيرة ديال القرنفل، وغادي نغلقوا هذيك الاناء اللي وضعنا فيه او القاروره وغنخليوه حتى يبرد. ومن الاحسن الطريقة التقليدية هو انهم كيستعملوها في الليل وكيخلوها تبات ليلة كامله، وفي الغد كيشربوا هذاك الماء على طول النهار، فهو فعال. يعني واحد يعني الا جربتوها غادي تشوفوا النتيجة من اول يوم ان شاء الله. يعني الكحه صافي كتنقص في ظرف يومين او 3 ايام راه كتختفي، يعني حتى ديك الكحه ديال 3 شهور 4 شهور ما كتبقاش. يعني واحد المادة فعاله كاينه في هذا القرنفل هذه، يعني عظيمة عظيمة كثيرة بزاف. عندي هنا الوصفة ديال الاطفال. الوصفة ديال الاطفال فغادي ناخذ زيت الزيتون، غنوضعوا فيه 5 ديال الحبات ديال القرنفل. اذا ناخذ 5 ديال الحبات على هذا الشكل وكنوضعوهم في الزيت، يعني زيت زيتون على هذا الشكل هكذا، وكنخليو هذاك القرنفل كنخليوه راه كيطلق الريحة ديالو في الزيت، كيطلق المادة الفعالة ديالو في الزيت. سبحان الله العظيم، الزيت الزيتون كيتفاعل مع جميع المواد. ومنين نبغيو نعطيوه الاطفال غندفيوه، ماشي غنسخنوه، غير يدفى، يعني تحيد منه غير ديك البرودة، غير كيدفى كنهزوه يعني بسرعة. وكان معلقه كبيرة ديال زيت الزيتون هكا اللي فيها القرنفل غير كندفيوها، كنزيدو عليها ملعقة صغيرة من العسل، كنخلطوهم وكنعطيوهم الاطفال 3 مرات في اليوم. هذه راه انا هذه هي الخلطة او لا هذه هي الوصفة انا اللي شخصيا كنعطيها لولادي. انا مع السعال ومع الكحه ما كنحتاجش نمشي للطبيب نهائيا، يعني الزكام وهذا الشيء راه ما كنمشيش، هذا الشيء راه زيت الزيتون سبحان الله العظيم وعنده واحد الفعالية كبيرة، ما كنحتاجوش ال sirop مع العسل ومع هذوك 5 حبات قرنفل. فانتم غادي تشوفوا سبحان الله العظيم يعني الشفاء التام، وتبقاو تعطوها لهم وقاية مرة مرة، يعني مرتين في الشهر او مرة في الاسبوع، يعني وقاية الاطفال كيدوزوا هذيك الفترة ديال الخريف والشتاء يعني بسلام وبامان، ما كيمرضوش ما حتى شي حاجة. اذا كنتمنى باش تكون الفكرة تكون وصلات وتوضحات. كما قلنا ملعقة كبيرة في نصف لتر من الماء الساخن بالنسبة للكبار، يعني اما تبات ليلة كاملة او خليوه حتى يبرد وشربوا هذاك الماء، راه فعال، راه كيقضي على داك السعال على الكحه. بالنسبة للاطفال الصغار 5 حبات في زيت الزيتون، يعني كاس بحال هذا كاس كان ديال الشوكولات، وكنزيدوا عليه ملي كنبغيو نعطيوه ليهم ندفيو واحد الملعقه كبيرة، نزيدوا عليها ملعقة صغيرة ديال العسل ونعطوها ليهم، راه كتجي لذيذة، راه كتجيهم لذيذة الاطفال. هاد الطريقة كتجيهم لذيذة وكتيبغيو يشربوها، وان شاء الله يكون عليها يعني الشفاء. وكنتمنى الشفاء للجميع لان الامهات كثار والمشاهدين كثار كتبوا ليا. فهاد المواد اللي كنعطيكم انا راها فعاله، يعني غير استعملوها جربوها وردوا عليا الخبر، نتوما غادي تلقاو ان شاء الله نتيجة. ما تنساوش يعني تدعموني وتشتركوا في القناة، والى اللقاء.